السلام عليكم. في هذا الفيديو سوف أريكم أفضل حركات يستخدمها اليوتيوبر في فيديوهاتهم، وسوف أريكم أدوات في الكاب لا يعرفها الكثير من الناس. ولكن قبل أن نبدأ الفيديو أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وهيا بنا إلى الشرح. الحركة الأولى هي جعل النص يتغير لونه. لفعل هذه الحركة سنحتاج هذه الصورة، وسأجربها على هذا التعليق. مثلا سوف أضع الصورة على النص، سأضعها على النص كاملا بهذا الشكل. بعدها نقوم بوضعها على كل الصورة، ونذهب إلى خيار قناع أو الماسك. نقوم بالذهاب إليه ونختار هذا الخيار. بعدها نقوم بوضعها بهذه الزاوية ونضعها في عند الآخر، ونسحب هذا الشريط. في البداية نضع كي فريم، وفي النهاية نضع أيضا كي فريم. في النهاية سوف نسحبه على الآخر حتى يكون على كل النص بهذا الشكل. والآن نقوم بالذهاب إلى مزج، نختار مزج ونذهب إلى تعتيم. سيصبح معنا بهذا الشكل. ولإضافة الصوت نقوم بالرجوع ونذهب إلى الموسيقى أو الصوت، ونقوم باختيار الصوت من المكان الذي نريده. وبعد أن نضعه في المكان المناسب نقوم بإضافة الصوت، أو نقوم باستخراجه من الفيديوهات التي لدينا. وعند إضافة الصوت نقوم بمزامنته مع النص، ونقوم بإزالة الفراغات. وكان هذا كل ما يتعلق بالحركة الأولى. لننتقل الآن إلى الحركة التالية. هذه الحركة تعتمد على هذا المؤثر واللوجو الخاص بنا. سأضع لكم رابط هذا المؤثر في الوصف مع الكثير من المؤثرات الصوتية والبصرية. فقط نضع اللوجو والمؤثر في مكان واحد، ونضعهما في المنتصف، أو أن تضعهم في المكان الذي يناسبه. أنا سأضعهم في المنتصف. وبعدها نقوم بالذهاب إلى الطبقات ونختار الطبقة الأولى لكي تكون الصورة فوق المؤثر. يجب أن نحرص على لا يتقدم اللوجو على المؤثر أو المؤثر على اللوجو. ونضع هنا في هذا المكان كي فريم، وأيضا نفس الشيء على المؤثر، ونضع كي فريم في البداية وكي فريم في البداية على اللوجو. ونقوم بالنزول للأسفل، نضعه في هذا المكان، وأيضا نفس الشيء على المؤثر. فقط نضعهم في المنتصف. بعدها نذهب إلى هذا الخيار ونختار مخصص، ونقوم بوضعها هكذا. ونفس الشيء أيضا على المؤثر. ويمكننا أيضا تغييرها بالضغط على هذا المكان لكي يكون متناسق. وأصبح لدينا بهذا الشكل. نقوم بزيادة اللوجو، ونقوم بحذف الزوائد. نتأكد أنهم في مكان واحد بهذا الشكل. ونضع كي فريم في البداية وكي فريم في
البداية على المؤثر. والآن نقوم بإضافة كي فريم هنا وكي فريم أيضا في اللوجو، ونذهب إلى الأخيرة ونقوم بتنزيل اللوجو للأسفل لكي يقوم بالنزول عند آخر الفيديو. نفس الشيء على المؤثر. بالنسبة لدينا هكذا نقوم بإضافة الخيارات، نقوم بنفس الخطوات السابقة. ويمكننا أيضا زيادتها بالضغط هنا، ونختار كي فريم في البداية، ونقوم بنقص الكي فريم الأول الذي أضفناه، ونقوم بالرجوع نفس الخطوات، لأنك إذا حذفت الكي فريم سيعود كل شيء للبداية. والآن لنسحب لنرى النتيجة. كان هذا كل ما يتعلق بالخطوة الثانية. والآن أهم خطوة، وهي إضافة نصوص احترافية من خلال كاب كات. أولا نقوم بإضافة نص من علامة التكست هنا، نقوم بإضافة نص ثم add text، وبعدها نقوم بكتابة نص مثلا السلام عليكم، ونختار إضافة خط والخط الذي يناسبكم. طبعا سأترك لكم كل الخطوط وكل المؤثرات الصوتية في الوصف أسفل هذا الفيديو. أتمنى أن تضغطوا على زر لايك وأن تشتركوا في القناة. والآن نقوم بمزامنة النص، نقوم بالذهاب إلى التوهج ونختار الخيار الثاني، بعدها نقوم باختيار اللون الذي يناسبنا، وسيكون النص بهذا الشكل. نذهب إلى خيار النسخ ونقوم بنسخه، ونكتب في النص الثاني نص آخر وليكن كيف حالك. وبعد إضافة النص الخاص بك نقوم بالذهاب إلى النمط، نقوم باختيار اللون الخاص بنا، نذهب إلى الظل ونختار لون الظل الذي يناسب النص الخاص بنا. من الأفضل أن تختار نفس اللون الذي ستختاره للنص يعني، ولكن يكون خفيف. والآن نقوم بإضافة الصوت. نقوم بمزامنة الصوت مع النص ونقوم بنسخه، نضعهما في المكان المناسب ونرى النتيجة. وكان هذا كل ما يتعلق بإضافة نص احترافي في كاب كات. والآن سأريك حركة يستخدمها أغلب اليوتيوبر في مونتاج فيديوهاتهم. ونحتاج صورة مثل هذه. يمكنك الحصول على صورة مثل هذه بالذهاب إلى أي متصفح وتكتب في البحث يوتيوب، وبعدها قم بالضغط على الثلاث نقاط وعرض سطح المكتب، وبعدها قم بأخذ لقطة شاشة لقناتك وقم بقصها بهذا الشكل ونضعها بهذه الطريقة.
والآن نذهب إلى هذا الخيار ونقوم بتدوير الصورة بهذه الطريقة. وهذه الإعدادات اختيارية، يمكنك لا تختارها، لكن يجب عليك أن تقوم بتدوير الصورة لكي تبدو مناسبة. بعدها نقوم بإضافة كي فريم في البداية وكي فريم في النهاية. الكي فريم الأولى نقوم بتكبيرها ونضعها بجانب اللوجو والغلاف بهذا الشكل، ونذهب إلى الكي فريم في النهاية نقوم بوضعها عند آخر فيديو ولكن بنفس الحجم لكي تبدو مناسبة. وهذه هي النتيجة. ولتصدير الفيديو نضغط على علامة السهم في الأعلى ونقوم بتصدير الفيديو. أتمنى أن تقدروا تعبي، لقد تعبت في الكلام وتعبت في المونتاج وتعبت في تحضير الأفكار لكي أصنع فيديو ينال إعجابكم. أتمنى أن تشاركوني أفكاركم في التعليقات، ولا تنسوا الضغط على إعجاب والاشتراك في القناة. المهم كان معكم عبد الرحمن الناجي، إلى اللقاء.